سلام سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. انا ça va الحمد لله. حبيبات قلبي، الفيديو تاع اليوم حسب الطلب تاعكم في les commentaires، ديما تقولوا لي نعتينا ونديروا الفراشات للشعره تاعنا. نقول اي عروسه قاعدة تشور في روحها، ربي يهنيك ان شاء الله. في الفيديو هذا حنعت لكم الفراشات عند واحد الحانوت اللي درنا عنده الشعرة تاع اختي، تاع ma cousine، تاع صحاباتي، يديرهم يهبلوا و prix raisonnable ويدير la livraison 58 ولايه. وتاني ديتكم معايا، رحت كليت واحد la paella في واحد ال restaurant في قسنطينه ماهوش معروف، تشوفوها لا عجبتكم روحوا كامل عنده. وخدمت دوافري تاني. هيا تبعوا الفيديو الاخير. هنايا البنات، هذا الحانوت اللي يبيع الفراشات جاي في الدخلة تاع طريق جديده. دوك مع الاخر اني نعت لكم البلاصة exacte. يدير فراشات يهبلوا وانتم تخيروا القماش. كيما هذا موديل جديد تاع 2024، مازال حتى واحد ما داروش، هو الاول. شوفوا يهبل يهبل. حنا كامل في الدار نخدمو عنده، مش حتى وحده تدي للشعره، même حنا الصالون تاعنا ديما من عنده. وهذا الفراش اللي عجبني بزاف و commandيت واحد لينا للصالون تاع دارنا. انا ما commandيتوش في ال marron، درتو في ال gris. شوفوا هايل. وكامل لا كان حتخدموا عنده قولوا له باتتنا ريما، حينحي لكم 20%. ما يديرش غير الفراشات، يدير البساطات، يدير قداه حاجة، même القماشات دوك تشوفوا صورته لكم. l'essentiel البنات ينحي لكم 20%. الغلاف هذا اللي جاي في ال bleu ال gris، هذه واحدة من متتبعاتي خدمة لها. شوفوا هايل، هي اللي عطات له الموديل وهو داره لها. اسمها يسرا، قالت لي كديري الفيديو قولي لهم ربي يهنيك ان شاء الله، ان شاء الله تفرشيه بالصحة ولهنا. حبيبات قلبي، خليو لي في les commentaires واش حابين نعت لكم وكامل، واش حابين تديو افكار في جهاز العروس، حنعاونكم في كل شيء. même هذا البنات الغلاف هذا يشبه الاول اللي نعته لكم، بصح بقماش واحد اخر وب des couleurs واحد اخرين. انا نشبههم هاد الفراشات كيما تاع الهنوده، ما عرفت كي نشوفهم نتخيل الهنوده. وهذا يشبه اللي قلت لكم حابة نخدم كيفو. دوك نخلي لكم البنات الرقم تاعو في صندوق الوصف باه كامل تروحوا تعيطوا له لكن حابين ديروا من عنده، يدير لكم التوصيل ل 58 ولاية مع تخفيض 20%. قولوا له جيناكم من طرف ريم. وهاو الحانوت تاعو في الدخلة تاع الطريق جديدة مقابل هذا اللي يبيع الحلويات سميرة. après كي كملت رحت نخدم ادوافري، كنت déjà مدايرتهم في الغوج كيما شفتوهم في الفيديو، زدت عاودت نحيتهم parce que في زدوز خدمت الغوجبات، parce que البنات اجمل couleur عندي هما الغوج. كي نروح عندها طول تجبد طول ديرهولي. حبيباتي، على بالي بلي هذه الخطة طولت عليكم، بصح هذه الخطة رجعت لكم بقوة. عندي عام ما حطيتكم والو، surtout بعد عرايسي. merci beaucoup على les messages تاعكم، surtout بعد اللي بعثوا لي الانستغرام. دوك نحط لكم في صندوق الوصف الانستغرام تاعي باه تabonnيوني كامل. ميرسي لي كامل سقساو عليا وقالوا لي واش الغيبة هادي وين رحتي وكامل. نحبكم انا تاني بزاف، واني رجعت لكم ونزيد نعت لكم كثر وكثر الحوايج تاع العرايس ونفيدكم بربي ان شاء الله، وكامل تزوجوا فرحانين ومهنيات. ندير لكم قائمة جهاز العروس، ندير لكم ب les prix، surtout بعد وحده ما عندهاش الدراهم ب 14 مليون ولا 12 مليون تجهزي روحك. تبعوا les vidéos القادمين حتشوفوا حوايج ملاح ملاح، surtout بعد البنات اللي مقدورها قيس قيس. وهذه هي النتيجة تاع دوافري. خليو لي رايكم في les commentaires. كي كملت رحت تعشيت انا وصاحبتي في واحد يدير la paella بنينه تهبل تهبل، رحنا كلينا عنده. انا اول مرة جربته، صاحبتي باقية تقول لي ديرها مليحة مليحة، قلت لها لا لا نجرب. شوفوا القعدة فيها تهبل هكا، شغل نديرها في الدخلة تاع الفيلا تاعو. دخلت لكم حتى الكوزينة وصورت لكم كيفاه يطيب، tellement نضاف. حبيباتي، لا عجبكم نخلي لكم في les commentaires وين بلاصة exacte، parce que شفتو هذا ال restaurant ماهوش معروف في قسنطينه بزاف، يعرفوا غير العباد القلال. جبنا انا وصاحبتي السلطة هادي بال fruits de mer، تشوفوا بنينه هايله، وجبنا حميص حار. وجبنا la paella بال fruits de mer. حبيباتي، وهنايا نقول لكم bye bye مع فيديو واحد اخر.